السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب جريد 4. يلا بينا نبدأ بارت 2 من مراجعة ليلة الامتحان. احنا هنبدأ في الكونسبت ده وبيتكلم معانا عن السنس، واحنا عارفين ان احنا عندنا 5 سنس. تمام، اللي هم مين؟ اللي هم رقم 1 السايت، بنشوف بعينينا، سايت الرؤية، والسميلنج نشم خلاص عن طريق النوز، والتاتش عن طريق السكن، وكمان التيست عن طريق التونج بتاعنا. دول الفايف سنس. اوكي، طيب فبيقول لنا ان احنا بنستخدم بنستخدم الصوت، مثلا الساوند بتاعنا احنا كهيومنز علشان نعمل كوميونيكيت مع بعض. طب ما الدوجز كمان بتعمل كده، خلاص ما المنجوز كمان بيعمل كده. في هنا عندنا كذا حيوان بيستخدموا الساوند علشان يعملوا كوميونيكيت، ولكن احنا في درسنا عايز يقول لنا مين بيقدر يستخدم انهي سنس بالظبط واكتر من التاني. فبيقول لنا انه الدولفينز عندهم شارب سنس اوف هيرنج، بيسمعوا كويس جدا. على حسب الفوتو دي بيقول لنا ان الدولفينز يقدروا يسمعوا 100 مرة اقوى من الهيومنز، واقوى من كمان ومن الداجز. طيب بيقول لنا انه في حيوانات تقدر تعمل حاجه اسمها ايكولوكيشنز. مين هم الحيوانات اللي بيقدروا يعملوا الايكولوكيشن؟ الدولفين والباتس كمان والكان بتاعت البلايندنس بيبل، ودول نتكلم عنهم دلوقتي. طيب يعني ايه ايكو ده اللي هو الساوند، الصوت. ايه اللي بيحصل؟ بيقول لنا ان الدولفين علشان يعرف في حاجه قدامه ولا لا بيطلع ساوند ويفز. اهي ساوند ويفز اول ما بتخبط في اي حاجه بتعمل باونس، بترجع تاني باونسد باك للدولفين، فيبدا يعرف هل اللي قدامه دي حاجه كبيره ولا صغنونه ولا ايه الموضوع. تمام، فبيقول لنا ان الدولفينز produce sound waves traveling through water, and when these waves hit something it's bounced back and form echo، وهو يبدأ يحس ويعرف الحاجات دي. اهم حاجة عندي انه الدولفين عنده sharp sense of hearing وبيستخدم حاجة اسمها echolocation. بعد كده نمبر 2 لازم اكون عارف انه الدوجز عندها sharp sense of smell and sight. تمام، اوكي. طيب هناخد بعد كده الدرس اللي بعده. في الدرس اللي بعده بيكلمنا عن ايه يا حبايبي؟ بيكلمنا عن الاولز، تمام، وعن النوكتورنال انيمالز. يعني ايه نوكتورنال انيمالز؟ ودي بيجي على طول. نوكتورنال انيمالز هم عباره عن animals more active at night، بيصحوا بالليل، بيفوقوا بالليل ويناموا طول النهار. تمام. طيب يا جماعه، اصلا احنا في النهار المفروض قبل ما يبقى فيه الكتريستي وقبل الحاجات دي كلها ما كانش فيه اي نور غير نور الشمس. طب يا ترى الحيوانات دي بتعمل ايه؟ بيقول لنا بقى انه ربنا عمل لهم حاجه اسمها سوبر سنسوري ادابتيشن، خلى عندهم بعض الحاجات اللي تبقى سوبر، يعني يقدروا يشوفوا بيها اكتر. طيب بدأ يقول لنا الباتس عندها دي واحدة من النوكتورنال انيمالز، تمام، وبتستخدم الايكولوكيشن، وكلمنا عنها هي والدولفين وقال لنا هما الاتنين بيعملوا ايكولوكيشن. فلازم نفرق ما بين حاجة اسمها nocturnal animals، الحيوانات اللي بتنشط بالليل، nocturnal animals bats وowls. لكن لازم اعرف الانيمالز اللي بتعمل ايكولوكيشن هم مين؟ هم الباتس والدولفينز. اوكي، وفي حاجة كمان الكان بتاعت البلايندس بيبل كمان بتشتغل بالايكولوكيشن. طيب حلو قوي. طب يا ترى ليه الجماعة دول بيطلعوا بالليل؟ بيطلعوا بالليل علشان يعملوا ايه؟ move around to find food. طيب لما ربنا خلاهم بيصحوا بالليل ويدوروا على الاكل، طب يا ترى ليه هما او ايه ربنا عطاهولهم علشان يقدروا يشوفوا في الضلمه؟ هنعرف كل حاجه دلوقتي. طيب اول حاجه خالص انه الباتس ربنا خلق لهم كمان؟ خلق لهم الايكولوكيشن. طيب والاولز؟ مهم جدا ان اعرف الاولز انه عندهم الهاد بتاعتهم تقدر تتحرك في الاول دايركشن، وبيسالنا عن الموضوع ده جدا جدا جدا. مين اللي الهاد بتاعته move أو turn in all directions؟ هي مين؟ هي الأولز. طب يا ترى ليه؟ علشان تدور على البريز بتاعتها في كل مكان. طيب حلو جدا.
بعد كده بيكلمنا عن النيرفس سيستم، والنيرفس سيستم ما فيهوش غير كلمتين بساط ان شاء الله. اول حاجه النيرفس سيستم بيتكون من البرين والسباينال كورد، وتالت حاجه النيرفس في كل في كل البودي. لما يقول لنا مين يا جماعه هو السنتر كنترول للبودي، هنقول له البرين. مين اللي دايما بيعمل بروسيس للانفورميشن بتاعه البودي؟ هو دايما البرين. خلاص كده قفلنا البرين، كلمتين control center and process information. طيب والنيرفس مالها؟ النيرفس دي موجودة في كل جسمنا، وبتعمل كيري مسج، بتاخد المسج وتوديها للبرين أو بتجيبها من البرين. طيب تمام. طيب عندنا حاجة اسمها sensory receptors، دي برضو مهمة. هي عبارة عن نيرفز موجودة فين؟ موجودة علشان تستقبل الانفورميشن من الانفايرومنت. موجودة فين؟ موجودة في السنسوري اورجنز. يبقى يبقى هنا sensory receptors موجودة جوه السنسوري اورجنز. sensory organs عينينا، مناخيرنا، لساننا، الجلد بتاعنا. تمام. طيب حلو قوي. بيبقى فيهم nerves اسمهم sensory nerves. طيب تمام. هيكلمنا عن عن اليربوع، وبيقول لنا انه الانيمال ده عايش في الديزرت. هو نوع من انواع الرودنت، القوارض، زي كده الفار بالظبط. بيقول لنا سبحان الله الراجل ده ربنا خلق له الهايند لمب بتاعته، دي اهم حاجه معايا. رجليه طويله جدا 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 الورانيه، لكن القدامانيه قصنونه اهي. خلاص. طب يا ترى ليه هي كده؟ علشان يا حبايبي يقدر يعمل جامب along distance، ينط نطه طويله جدا جدا جدا. طيب تمام. وهحط لكم في اللينك فيديو رائع جدا لليربوع وهو بيحاول يهرب من السنيك. اوكي. فبيقول لنا ربنا خلق له ودانه كبيره. كل دول structure adaptation يا شباب. رجليه طويله ربنا خلقها له، خلاص، اللي هم اللي ورا الهايند لامب. ودانه طويله. طب ودانه طويله ليه او كبيره ليه؟ لارج ليه؟ لارج علشان يبدا يسمع دبه النمله حتى، يعني علشان يسمع detect even quiet سنيك. السنيك ليه صوت علشان يعرف يسمع صوت السنيك. بعد كده ربنا خلق له في شعر صغنون كده في التويز بتاعته علشان يعرف يمشي على الساند كويس قوي. وكمان خلاه يمشي في زجزاج باترن، يعني يمشي كده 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 علشان يعمل علشان يعرف يهرب جدا من الدينجر ويعرف يستخبى. طيب السؤال اللي بيجي على طول الرياكشن تايم. رياكشن تايم taken by body بتاع living organisms دايما بيكون بيكون automatically، خلاص، and very fast. يبقى هو بيكون fast جدا. خلاص. ايوه تمام. يبقى time reaction هو time taken by body of living organisms to respond، علشان يرد او يعمل react لأي danger حصل. اوكي. يبقى لما يقول لنا time taken by body علشان يهرب من الدينجر او عشان يتصرف مع الدينجر، يبقى ده اسمه time reaction time او time of reaction. اوكي. طيب تمام. اوكي. طيب يا شباب، لو سألنا انه في مسج ماشيه في النيرفز بتاعتنا move very fast او automatically، يبقى اذا انا بتكلم عن حاجه اسمها ريفلكس، ودي بتيجي على طول. ريفلكس هي مسج ماشيه في النيرفز so fast and automatically بتروح على البرين علشان البرين يدينا رد سريع جدا جدا. طيب تمام. بعد كده الجزئيه دي برضو مهمه. اي sensory organ عنده sensory receptors او تمام، والسنسوري ريسبتورز بتدي المسج، والمسج دي بتروح على البرين بيعمل بروسيس للانفورميشنز دي ويديك الاوردرز على طول. تمام. طيب هندخل بقى على على الدرس اللي بعده وهو مهم برضو. الانتس اللي هم النمل. بيقول لنا النمل بتعيش في كولونيز، في مستعمرات. الكولونيز دي بيبقوا منظمين نفسهم انه عندهم شويه اسمهم نيرس انتس وشويه اسمهم سكوت انتس والتانيين اسمهم سولجر. طب افرق ما بينهم ازاي يا مس؟ رقم 1 نيرس انت دول هم الجماعه اللي واخدين بالهم جدا من الرعايه. ازاي؟ الاكل،
الاكل ايه، الاكل موجود بنسبه كويسه ولا لا. فاول ما النيرسين انتس دول يلاقوا الفود لو، يبداوا يطلعوا مسج او يدوا اوردر لمين؟ للسكوت انتس. سكوت انتس دول اللي هم الكشافه، بيعملوا ايه الجماعه دول؟ بيدوروا على الاكل. يبقى لما يجي يقول لي مين اللي بيدي الاوردر، يا جماعه الاكل عندنا قليل، اسمهم ايه؟ نيرس انتس. طب مين اللي بيطلعوا يعملوا سيرشنج، بيدوروا على الفود؟ هم مين؟ هم السكوت. خلاص. واخر حاجه معايا اسمها السولجر، والسولجر دول ما بيطلعوش، الجنود ما بيطلعوش الا في وقت الدينجر. طيب الجماعه دول كوميونيكيت مع بعض ازاي؟ بيفهموا بعض ازاي الجماعه دول؟ الجماعه دول بيتكلموا؟ لا مش بيتكلموا، امال بيعملوا ايه؟ بيطلعوا سميلي مسج، بيطلعوا سميلي مسج. يبقى ازاي الانس بتعمل كوميونيكيت مع بعضها؟ بسميلي مسج. اوكي اهي سميلي مسج. اوكي. بعد كده هيكلمنا عن الهامباك ويلز، اللي هم مين؟ الهامباك ويلز دول اللي هم الحيتان. خلاص. فبيقول لنا الجماعه الحيتان دول، خلي بالكم احنا اتكلمنا عن الدولفينز، الدولفينز غير الحيتان. الدولفينز كانت بتعمل كوميونيكيت او بتقدر تحس باللي حواليها عن طريق الايكولوكيشن، انما الويلز دول بيعملوا ايه؟ بيعملوا سينج، بيغنوا الجماعه دول. طب هم بيغنوا عشان هم مبسوطين زينا احنا لما بنيجي نغني واحنا مبسوطين؟ لا، الجماعه دول بيعملوا السينجينج علشان يعملوا كوميونيكيت مع بعض. امتى؟ في الوينتر. في الوينتر مين اللي بيتكلم؟ في الوينتر هنا اللي بيتكلم الفيميلز، علشان ده بيكون ايه؟ الفيميلز خلاص، او الومنز هما اللي بيتكلموا، فصوتهم هنا او بيغنوا، فصوتهم بيكون هاي بيتش. الكلام ده في الميتنج سيزون، في موسم التزاوج، وبيكون في الكولد ايه؟ الكولد ووتر. انما هنا السمر بيكون الصوت اللي طالع لو بيتشد لو، ده صوت مين؟ صوت المان. الكلام ده في الورم ووتر، علشان هما الرجاله اللي بيطلعوا يدوروا على الايه؟ على الفود في الفيدنج ايه؟ في الفيدنج سيزون. اوكي. طيب جينا هنا للايه؟ للسبيشال كان بتاعت الجماعه اللي هم البلايندنس، وهقول لكم ايه المهم فيها. طيب الانسان لقى البات بيعمل ايه؟ عمال بيطلع بالليل وهو اصلا ما بيشوفش، وبالرغم من كده سبحان الله بيعرف يصطاد ويطلع بالليل ويعمل كل حاجه. فالانسان قال لك ايه؟ طب انا بقى ايه؟ هتصرف، هعمل ايه؟ هعمل حاجه زي بالظبط الايه؟ زي بالظبط ما الباتس بيشوفوا وهو مش عنده عينين. البلايند بيبل هي ايه؟ البلايند بيبل هيعملوا ايه؟ هيمشوا ويتحركوا وهم مش شايفين زيهم زي البات. طب ازاي؟ عملوا سبيشال كان اسمها هي كده اسمها كان كده اوف بلايندنس. خلاص. والبلايندنس كان، والبلايندنس كان دي عباره عن ايه؟ دي بتشتغل ازاي؟ بتشتغل عن طريق انها بتصدر موجات ساوند ايه؟ ساوند ويفز. وبالظبط ايه؟ بتعمل زي الايه؟ زي الباتس بالظبط، بيبقى ايكولوكيشن. بتمشي الساوندز دي لو لقيت اي حاجه قدامه، فبتعمل ايه؟ الساوند بترجع تاني للكان. الكان بتفهم ان في هنا حاجه قدامه، فتعمل ايه؟ الانسان بيحس بالموضوع ده؟ الانسان ما بيحسش بحاجه، امال بيحس بايه؟ بيحس في فايبريشن جوه الايه؟ جوه الكان. الكان بتعمل فايبريشن كده، بتتهز، فيبدا يعرف انه يغير اتجاهه من هنا لهنا. اوكي. يبقى الكان بتاعه البلايند بيبل بتشتغل بالايكولوكيشن. طب الانسان مش بيفهم الصوت دي او الساوند ويفز دي، امال بيفهمها ازاي؟ انها بتعمل فايبريشن. تمام. طيب ادي similarities وادي الديفرنس ما بينهم هما الاثنين، ما بين البات وما بين الكان. بيقول لنا انه البات والكان الاثنين بيشتغلوا بالايكو ايه؟ بالايكولوكيشن. اما الديفرنس انه الباتس مش محتاج ايه؟ هو بيفهمها على طول، لكن هنا الكان محتاجه تعمل ايه؟ تغير الايكو الايه؟ الساوند ويفز دي الى ايه؟ الى فايبريشن. اوكي. اما بالنسبه بقى للدرس ده يا شباب، فبيقول لنا انه عندنا حاجه اسمها فيشنج كات. الفيشنج كات دي هي ايه؟ هي وايلد كات. خلاص. الوايلد كات دي لاحظوا انها بتقدر تشوف في الضلمه كويس قوي، ولاحظوا كمان ان عينيها بتعمل glow in the dark. يعني ايه؟ يعني بتلمع في الضلمه. طيب لو سألنا سؤال، يعني بتلمع في الضلمه ليه؟ عشان عندها mirror like ايه؟ mirror like membrane. طيب الفيشنج كاتس دي عندها سنس عاليه من الايه؟ من السايد، بتشوف كويس قوي
قوي قوي. طيب الانسان قال لك ايه، وانا هو الفيشنج كاتس دي احسن مني، طب انا كمان عايزه اشوف في الضلمه. طيب ازاي؟ استخدم حاجه اسمها نايت فيجن جوجلز، دي عباره عن نضاره بتخلي الانسان يشوف في الضلمه زيه زي الفيشنج كات. بعد كده بيقول لنا نخلي بالنا ان في فروق كتيره ما بين الايه، ما بين الهيومن ايز والايه والكات ايز. طيب بعد كده عندنا source of light يعني مصدر الضوء. source of light بيقول لي معناها definition بتاعها انه هو something emit يعني تصدر it's all light. طيب وبعدين هنا هتجيلي لا في give reason يا في choose. في give reason هيقول لك ايه، ليه هي sun source of light؟ هتقولوا له لانها emit it's all light، بتطلع اللايت بتاعها. طيب ممكن يجي يسألني ايه كمان، ممكن يجي يسألني هي ايه natural source of light؟ هنقول له sun. طب مين كمان source of light؟ candles, fires, flashlight and electric lamp. حلو جدا. طيب يجي يسألني يا جماعة، والسؤال ده بيجي على طول، هو المون source of light؟ هنقول له ابدا، المون ده opaque object، مش بيطلع نور اصلا، هو بس بيعمل reflect لللايت اوف ايه، اوف sun. هو ومين؟ هو والميرور. يبقى المون والميرورز الاتنين بيعملوا ريفلكت لللايت اوف ايه، اوف sun. اوكي، هنا بيتكلمنا بقى عن اللايت يا شباب. اللايت بيمشي في ستريت لاين، دي اول حاجه لازم اكون عارفها. رقم 2 انا مش بشوف الا واللايت موجود، علشان انه السورس اوف لايت بتعمل emit its own light. تمام، بيمشي اللايت في ستريت لاينز كده او ستريت ريز. الستريت ريز بتنزل على البوك بتاعنا، بعد كده بتعمل باونس اوف وبتروح على عينينا، وبالتالي بنقدر نشوف. يعني ايه لايت؟ خلي بالنا جدا من الايه، من الديفينيشن ده، هو visible form of light. visible form of light. تمام. طيب دايما اللايت بيمشي في ايه، في straight lines. اوكي. طيب بعد كده عندنا ايه، two objects. خلاص، في عندي shiny and smooth materials اللي هم مين وهنعرف بيعملوا ايه، وعندي بعد كده rough ايه، rough materials. الشايني smooth materials هي materials بتعمل reflect large amount of light. زي مين؟ زي المراية، زي ايه كمان، الميرور، زي اي ميتال، زي اي aluminium foil او اي حاجة بتلمع. اي حاجة بتلمع بتعمل ايه، reflect large amount of light. اما الرف ايه، الرف ماتيريالز هيجي يسالني هي مين، هنقول له بلاستيك، هنقول له وود. تمام، دول رف ماتيريالز. طب الرف ماتيريالز بيعملوا ايه؟ بيعملوا ريفلكت السموث اماونت اوف لايت. طيب حلو جدا. بعد كده عندي تو اوبجكت، مش احنا لسه واخدين ان عندي سموث shiny materials ورف materials، هنيجي ناخد الايه، materials او objects تانية، حاجة اسمها opaque وحاجة اسمها transparent. opaque يعني معتم، transparent يعني ايه، يعني بيخلي الحاجة ايه، بيخلي الواحد يشوف من خلالها، طب مش شفاف. اوكي. طيب هو واضح هنا كده في الصورة ان هو ماسك هنا ايه، هنا جلاس، فلازم احفظ التلاتة دول، الووتر والاير والجلاس، والرابع معاهم اللي هي اللينز. دول من الايه، من الترانسبيرنت اوبجكت. لما يجي في سؤال ويقول لي انه اي حد عايز يعمل باكس وعايز يشوف الكونتيننت اللي جوه، لازم يستخدم حاجه اسمها ترانسبيرنت ايه، جلاسز. اما الاوبيك اي حاجه مش بعرف اشوف من خلالها. لو انت ماسكه اي خشبه، الموبايل بتاعنا، مش الموبايل بتاعنا اوبيك، جسمنا احنا كمان اوبيك، يبقى metals wood and rock and ايه and human bodies كلهم ايه، كلهم اوبيك. اوكي. طيب تمام. طيب دي كانت اهم الحاجات في الايه، في الجزئيه دي. وهناخد بعد كده كمان معانا الايه، هنا الجزئيه دي كمان. طيب الجزئيه دي بتتكلم عن ايه، عن الفاير فلاي بيتلز، ودي ايه، ودي حشره. اوكي، بتعمل ايه، بتطلع نور. طيب النور ده جاي منين؟ جاي من انها بتعمل بعض الكيميكال ايه، الكيميكال رياكشنز جوه جسمها وبتطلع عليه اللايت. اوكي. طيب اوكي. طيب نبص كده على الحته دي، بيقول لنا ايه، بان الهيومن يقدروا يعملوا كوميونيكيت مع بعض بالريدنج والرايتنج والواتشنج والموبايل وكل الحاجات دي. انما الانيمالز الايكولوكيشن، وطبعا ايه، والانيمالز ممكن تعمل سميلي مسج، وممكن تعمل ايه كمان، سينجينج وحاجات كتير جدا، بس هو لسه ما ذكرهوش في المنطقه دي.
طيب يا شباب الجزئية دي برضو مهمة في ايه؟ هنا بيقول لنا ازاي بنعمل ترانسفيرنج للانفورميشن. بنعمل ترانسفيرنج للانفورميشن عن حاجة اسمها ايه؟ عن طريق حاجة اسمها الكود. الكود لما يجي يسألنا ويقول لنا pattern has a meaning، pattern has a meaning، pattern has a meaning is code. طب فين الكودز هنا؟ لما احنا بنشوف في الترافيك ايه؟ ترافيك لايتس دي كودز. ليه؟ انا بشوف لون وخلاص فهمت اللون ده قال لي يلا عدي، لا هتقف. ازاي؟ علشان ده كود احنا كلنا متفقين عليه، اول ما تشوفه لازم تعمل كده. طيب مثلا لو واحد تايه وعايز يقول لحد الحقوني، مهما ندى بصوت عالي وهو تايه في الصحراء، مهما ندى محدش هيسمعه. امال هيعمل ايه؟ بيعمل حاجه اسمها الايه؟ الريسكيو فلير. تمام، بيستخدمها. او يعمل ايه كمان؟ او يولع نار. تمام. او حته بقى مهمه جدا، الناس اللي بتعمل هايكنج وبيبقوا موجودين فوق الماونتن، وده وهو في وسط الماونتن فيقدر يستخدم ميرور. الميرور دي بتعكس ضوء الشمس وبيقدر بتاع الهليكوبتر يشوفها ويقدر يعمل له ايه؟ ويقدر يعمل له ريسكيو. تمام. طيب بعد كده هنا اشكال الكودز مهمه في ايه؟ في اني بس اعرف اسمائهم. يعني يقولي thumb up and thumb down، دول من الكودز. تمام. expressions of face، مبسوط، مبتسم، بعيط، بضحك، برضو من ايه؟ من الكودز. اللانجوج بتاعتنا كودز، writing كودز with music او الساوند كود، واللايت ايه؟ واللايت هاوس اللي هي المناره كمان كود.